ننتقل الآن إلى مداخلة أخرى من ضيف كريم علينا كما قدمناه في بداية الحدث، الأستاذ الشاعر محمود قرني. مساء الخير. اسمحوا لي أن أقرأ شهادة مكتوبة عن محمود درويش تحت عنوان محمود درويش هوية مجرحة وموت مؤجل. واحد كان لافتا ذلك الوصف الذي أطلقه ناقد بريطاني يرثي محمود درويش عندما قال إنه بدأ كلاسيكياً ثم تحول إلى شاعر شعبي. وظني أن النظرة الغالبة في النقد العربي لم تقارب مثل هذا المعنى رغم دقته وشدة صوابه، فدرويش تحول من مجرد شاعر فصيح يرتبط بقوة بحقبة الحداثة العربية ويقف على رأسها إلى كونه شاعراً للضمير العام وفي الضمير العام. كان قائداً عندما يتكلم عن الثورة، وعاشقاً يهرف كصبي بين الأغرار عندما يتكلم عن العشق، ومطروداً ومطارداً وآثماً عندما ينشد العدالة في فضاء الله الذي يعج بالمظالم. فقد شغلته أشجار الزيتون والأصابع الخشنة التي تبزه كل يوم تحت نيران الاحتلال، بأكثر مما شغلته الأيدي الناعمة للزعماء وأشباه الزعماء، هؤلاء الذين كانوا يطلبون إليه التماس الأعذار وغفران الخيانات، ولا ينسون في غمرة ذلك أن يطلبوا إليه عرائض المديح، تلك الخطيئة التي لم يقترفها قلمه أبداً. إن قصة تحول محمود درويش إلى شاعر شعبي هي نفسها قصة الصراع التي خاضها الشعراء المنذورون لأقدار صعبة عبر التاريخ بين واجبهم تجاه الفن وواجبهم تجاه الإنسان. وقليلون هم الشعراء الذين استطاعوا أن يقبضوا على ذلك الخيط السحري والمستحيل الذي يمكن له أن يفك الشفرة بين واجب الفن تجاه نفسه وواجبه تجاه الناس. والإجابة الدقيقة على هذا السؤال تقتضي منا حصر الآلاف من الذين واظبوا على حضور أمسيات محمود درويش، والآلاف الذين ذهبوا إلى دور النشر بغية الحصول على توقيعه فوق غلاف ديوان جديد، ومئات الدراهم والدنانير التي دفعها عشاق زحفوا خلف أمسيات ذهبت حصيلتها إلى مرضى وفقراء ومقاومين، وأنهار من دموع المهزومين الذين لا زالوا يودعون شاعرهم كأنه رحل بالأمس، في كثافة تجدد طرح السؤال حول وظيفة الشعر مرة أخرى. سيقول قائل إن مثل تلك الآلاف المؤلفة خرجت أيضاً لغير الشعراء. سيقولون إن ذلك حدث لملفقين وكذبة، يعنون أن خروج الآلاف ليس معياراً لجودة الشعر، وهذا صحيح، لكن الصحيح أيضاً أن هذه الجموع صدقت شاعرها حتى النهاية ولا زالت تصدقه، لذلك فهي تستحضره على فراش الحب، في الزنابق وثغور البنات، في العضد المقاوم، وفي أصوات الأطفال المنذورين لميتات تسكن بين اللحم والعظم، كل ذلك في مواجهة شعريات ناقدة وناقمة هي في أحسن أحوالها
ليست أكثر من تمثيل لعزلة الشعر وتعاليه. 2. كان درويش صناعة المستقبل بامتياز. كان وعيه بتحديث نصه لا يفتر، بل كان يتعامل مع كل نص كأنه نصه الأول، وقيمته الحقيقية تكمن في قدرته على الإبقاء على شعبية نصه دون أن يكون ذلك على نفقة تجاوزه النوعي. لذلك فهو نص زمني بشعبيته، ونص لا زمني بحدسه المستقبلي المتجدد دائما. وعلينا أن نتذكر جيدا أن درويش لم يكن يملك تلك الجرأة التي يمكنه من خلالها إصدار الأحكام النهائية على فساد ذوق العامة. فالرجل لم يكن يبحث عن وصاية يدعي خصومه امتلاكها عبر نضالهم من أجل تحرير القبيلة الناطقة بالعربية. ولا أظن شاعراً، أي شاعر، يمكنه أن يوفر في عالمنا صك الحرية حتى لنفسه. لماذا إذن نطالب درويش بما نعتق أنفسنا من أسره؟ إن الحرية التي كان ينشدها درويش ليست تلك التي اختلسها مثقفون من فضلات موائد الحداثة، فقد كان الرجل يدرك أن عصر الأنوار دشن طريق الموت هنا في الوقت الذي دشن فيه طريق الحرية هناك. ومع ذلك ظل حديث درويش عن الهوية المجرحة مثاراً للتندر لدى قطاع لا بأس به ممن يرتدون قبعة المحتل بينما يتحدثون بلسان عربي مبين. إن الهوية التي أرقت درويش هي تلك الهوية التي كان يجب أن تتشكل بمحاذاة المركزية المنتجة للمعرفة والمال والسلاح، مع الوضع في الاعتبار أن الهوية التي يسعى الفن إلى إنجازها تختلف عن تلك الهوية التي يسعى السياسي إلى تأليف أو تلفيق أواصرها. ولأن درويش لم يكن شاعراً متهتكاً، فقد ظل يؤمن بخصوصية جماعته الإنسانية. واللغة لدى درويش هي المادة الغفل لمفهوم الخصوصية. فالانتماء الذي يبدأ باللغة يفرض مكونات موضوعية، كما يفرض نسقاً من القيم الأخلاقية التي لا تقيد الفنان الحقيقي بقدر ما تدفعه إلى تجديد تلك الأواصر والأنساق داخل الجماعة البشرية. وعبر تلك اللغة تكتشف الجماعة شاعرها ومفكرها، وهكذا اختارت الجماعة درويش شاعرها ومفكرها ومستقبلها. شكراً لكم.
وحتى تكتمل البهجة بهذا الشاعر والمفكر والإنسان الكبير محمود درويش رحمه الله، يبقى أن نشرف بمداخلة الأستاذة الشاعرة فاطمة أنديل. مساء الخير. أنا ما عنديش الحقيقة مداخلة عن محمود درويش، لكن اسمحوا لي حضراتكم أني أقرأ مقاطع أثيرة الحقيقة جدا إلى نفسي من ديوان أنا بعتبره من أهم الدواوين اللي ظهرت في 20 سنة الأخيرة. لو قلنا هو ديوان أثر الفراشة لمحمود درويش طبعا. مكر المجاز. مجازا أقول انتصرت، مجازا أقول خسرت، ويمتد واد سحيق أمامي، وأمتد فيما تبقى من السنديان، وثمت زيتونتان تلمانني من جهات ثلاث، ويحملني طائران إلى الجهة الخالية من الأوج والهاوية، لئلا أقول انتصرت، لئلا أقول خسرت الرهان. ليت الفتى شجرة. الشجرة أخت الشجرة أو جارتها الطيبة، الكبيرة تحنو على الصغيرة وتمدها بما ينقصها من ظل، والطويلة تحنو على القصيرة وترسل إليها طائرا يؤنسها في الليل. لا شجرة تسطو على ثمرة شجرة أخرى، وإن كانت عاقرا لا تسخر منها، ولم تقتل شجرة شجرة ولم تقلد حطابا. حين صارت زورقا تعلمت السباحة، وحين صارت بابا واصلت المحافظة على الأسرار، وحين صارت مقعدا لم تنسى سماءها السابقة، وحين صارت طاولة علمت الشاعر أن لا يكون حطابا. الشجرة مغفرة وسهر، لا تنام ولا تحلم، لكنها تؤتمن على أسرار الحالمين. تقف على ساقها في الليل والنهار، تقف احتراما للعابرين وللسماء. الشجرة صلاة واقفة تبتهل إلى فوق، وحين تنحني قليلا للعاصفة تنحني بجلال راهبة وتتطلع إلى فوق. وقديما قال الشاعر: ليت الفتى حجر، وليته قال ليت الفتى شجرة. غريبان يرنو إلى أعلى فيبصر نجمة ترنو إليه، يرنو إلى الوادي فيبصر قبره يرنو إليه، يرنو إلى امرأة تعذبه وتعجبه ولا ترنو إليه، يرنو إلى مرآته فيرى غريبا مثله يرنو إليه. ما أنا إلا هو، بعيدا وراء خطاه ذئاب تعض شعاع القمر، بعيدا أمام خطاه نجوم تضيء أعالي الشجر، وفي القرب منه دم نازف من عروق الحجر. لذلك يمشي ويمشي ويمشي إلى أن يذوب تماما ويشربه الظل عند نهاية هذا السفر. وما أنا إلا هو، وما هو إلا أنا في اختلاف الصور. قال: أنا خائف. خاف وقال بصوت عال: أنا خائف. كانت النوافذ محكمة الإغلاق فارتفع الصدى واتسع.
أنا خائف. صمت، لكن الجدران رددت أنا خائف. الباب والمقاعد والمناضد والستائر والبسط والكتب والشموع والأقلام واللوحات قالت كلها أنا خائف. خاف صوت الخوف فصرخ كفى، لكن الصدى لم يردد كفى. خاف المكوث في البيت فخرج إلى الشارع، رأى شجرة حور مكسورة فخاف النظر إليها لسبب لا يعرفه. مرت سيارة عسكرية مسرعة فخاف المشي على الشارع وخاف العودة إلى البيت، لكنه عاد مضطرا. خاف أن يكون قد نسي المفتاح في الداخل، وحين وجده في جيبه اطمأن. خاف أن يكون تيار الكهرباء قد انقطع، ضغط على زر الكهرباء في ممر الدرج فأضاء فاطمأن. خاف أن يتزحلق على الدرج فينكسر حوضه ولم يحدث ذلك فاطمأن. وضع المفتاح في قفل الباب وخاف ألا ينفتح، لكنه انفتح فاطمأن. دخل إلى البيت وخاف أن يكون قد نسي نفسه على المقعد خائفا، وحين تأكد أنه هو من دخل لا سواه وقف أمام المرآة، وحين تعرف إلى وجهه في المرآة اطمأن. أصغى إلى الصمت فلم يسمع شيئا يقول أنا خائف فاطمأن، ولسبب ما غامض لم يعد خائفا. شخص يطارد نفسه، كما لو كنت غيرك سادرا لم تنتظر أحدا. مشيت على الرصيف، مشيت خلفك حائرا. لو كنت أنت أنا لقلت لك انتظرني عند قارعة الغروب، ولم تقل لو كنت أنت أنا لما احتاج الغريب إلى الغريب. الشمس تضحك للتلال ونحن نضحك